عسلامة البنات، ليكم وحشة. مرحبا بمشتركي الأعزاء وأيضا مرحبا بالأصدقاء جدد، كل الحب. اليوم على سبيل التغيير درت شوي مقروض بها نفطروا بيه، يعني بالمناسبة أنا راني نضت بكري بسستو، بعد رجعت خدمته بركة بعد الغداء. بالنسبة للغداء أنا عملت روز، الروز تاعي نخدمو عادي، ندير اللحم ونطيبو عادي بالحمص والسنارية والروز، مش الروز، اللحم والسنارية وحمص وجلبانة، نحط يطيبو هكا مع بعضهم، وبعد كي يطيبوا لي كاملين بلا صوص حمراء هكا. بعد كي يطيبوا نشوف كلش تاعي طاب، نطيب الروز تاعي وحده بالماء normal، روز عادي، mais ما نخليش يطيب خلاص، خاصته شعر على انه يطيب، c'est bon. من بعد نهبطو كامل في هذاك la sauce ونديرو شوية فرماج، وبعد نهبطو في ال plat تاعي. كي نهبطو في ال plat تاعي يجي شوي فيه الماء، فهمتوني؟ نزيد ندير من الفوق الفرماج، راك شفتو الفرماج من الفوق محطوط، نزيد نحطو وندخلو في ال four تاعي. هنا كي نحطو في الفرن تاعي ينشف شوي، شغل ينشف ويزيد يتحمر من الفوق، كي شغل داك الطبقة هذيك نحط ونقدمو قد ما يحب في الصحن نتاعو. بالنسبة للتحضيرات الرمضانية، شرى لي راجلي الفايح، قلت نوجدهم هكا من دركا نقص عليا. القديم هكا شوية عندي حوايج قدام هكا فايح قدام طيشتهم، عمرتهم بجديد، بس بقى لي كركم ما شريتوش البنات، وفلفل اكحل حتى هو فلفل اسود كعب، نحب نرحيه وحدي هكا على عيني، يجيني المشري فيه الرمل هكا، حسيتوها البنات في واحد الفوايح هكا تحسوا كواك فيه تقول الرمل. انا نحب نشري شوية كعب ونرحيه وشوية هاو نخليه normal، نشريه مرحي كيما اللي نشريه مرحي، الفلفل الاحمر والحار هذاك، ونشري الكركم، وكل واحد يعني وش يحب، يعني كل انسان وش يحب. أتمنى لكم يوم جميل، وأن يفتح لكم الله عز وجل دروب العطاء والسعادة تدوم إن شاء الله، وسرور في قلوبكم. نتمنى أيضا j'aime واشتراك. نحبكم مشتركين الأوفياء. سلام.